Azul, مرحبا يسوان يا نوان إثكلت النظام الساقية نبدي بريد أنا شوية الخيط تستعفو مسيت كوزيت ما كتوالي مكراكني تجيكن إن شاء الله يا ربي وسنونك تفسوت وسنونك الجوجين. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحبة أحباء كل نقول لكم مرحبا. les abonnés اللي انضموا كما نقول كي دايما انضموا بقوة، نقول لكم مرحبا لقدم، نحبكم ونموت عليكم. donc اليوم نديكم تحويسة خفيفة وظريفة في الحوش عند عجوزتي. donc ان شاء الله يا ربي تستمتعوا ويعجبكم الفيديو. امشي دنيا ذاك ذي خيان تمغارتي ونا ذاك خمار تمغارتي وذاك نروحت نكاكو ذا وكنا غاد نقياتي هذه الشارتة كي ثبوض parce que تبدا تغار الوفري صافي قاتي دنقيا ايوا كينيا اتفهم كي صافي ما الا كان موثنك وفريونني وتزادرا يا نثبوض ديوان صافي نروح حتى تيد نقلع تيشيرت كي اشكيت الله يبارك quand même هكا اشكيت اينو كعزوني فاسني كيها اينو كادكسر سي تمورتي كيها surtout الحوايج كي تمورث surtout حاجة bio مشي ذا وانت قرا كلاس ويا شاشة تيشبان صافي يبوا وحدس الغارضيس يبوا سياقيس encore مبيا دواوي مبيا مشا دينيض يبوا الغبار يبوا سياقي يبوا سياطيج صافي هذ الحاجة يلهان مليح الصحة ماشي ذا الحاجة غيبوا نستوفى العقي ما ثارضوك الدواوي غادي يبستوفى العقي صافي ذاكيا يبوا كان سياقي سياقي و les vitamines كليا قيمة ذيك سوا دي سون عطاس أمك هذا ودينا وكاع يسون عطاس les vitamines plus que هو ينادى غض سيد حانوت. كما قلت لكم راني في الحوش عند عجوزتي. donc هنايا رانا نقلعو ولا نحاو في الثوم ما راه طاب صافي وقته. صافي هذا هو الثوم اللي نحيوه عندنا من الجنينة. donc حاجة bio ولا حاجة طبيعية 100%، طاب بغرضه بدون أدوية بأسمدة صافي normal طبيعية، كلش طبيعي. هذا هو المفيد للصحة وهذا اللي خير من اللي يتباع في الحوانت. c'est pour ça دايما نقول لكم الى عنده كل واحد عنده قطعة أرض يروح يخدم. شوفوا كي تنحيو الخير لدياركم تفرحوا، surtout وقت الغلة، هذا الوقت المفضل عندكم كي نحيو الغلة ونفرحوا بها. شوفوا خير ربي. درك نحي هذه تشوفوها والله العظيم ما شاء الله. donc حتى الريحة تاعها قوية ورائعة. مما الريحة ينس تجهد ديالنا اشكيت صافي ذاكي ما تيدنكسا كليا امشي سنخدم نكونيا ما هي زكزاوي تكا وفريوني ستنشطو هذه سيوان وكني غتسوو كل افارني ايوا كني غتنزض وتنجمع نستخدم السكت. صافي اذكميا كتقيا تيشارتاكيا سيسينا ثمغارتي سي الجهة هنا تشدو كذي شديوان ايوا كني اتثرسي وكني اتسرسي وكني غتكاو خاطر نتني غابوند يا قد تسوو كفراكي ايوا كني غتنزض. هنايا حبيباتي كما كنت تشوفوا عجوزتي راهي تجمع فيها ومن بعد تخليها de côté باش تذبل شوية. donc كملنا من الجهة الاخرى ولينا الجهة الثانية خاطرش غرست زوج جوايه صافي ولينا للجهة الاخرى باش نكملوها كامل ونحوها. اما كتويا من déplacer دا الجهة ني نظن وكنا نكمل côté ياكيا عندها تزادعني تيشيرت صافي اكيا كل مكان تزايا شي طاح ثورة غتنكمل الكلية وبعد تنخدم تمزوارو غاتنشد ذي شديوان سيسينا ادنو غاي الشغيات النظام. هكذا وين يحمي انت مورثنا وين يخدم انت مورث ويا شي غيمي كل تقرا وانت ويا شي غيمي voilà. هذا كان كسيتي دوك كميات نشديت شديت ماشي نشديت ها انت راتوك كي ضامور ايوا كنيني عاودت تسوى فارنيا سيسينا ومن بعد تنزض وتوهي ما مكان نزداني تيشيرت كي نكون انطلقت ذي شديوان سيسينا غتنعلق ايوا كني اتكا voilà. نجا شغل تيشيرت نو غايد ن déplacer داك نتحويسوك شوية ذي خياينس ذا كي ذا الكسفار اثاني يبوض هي قد تكسا كلي هو تجا ذي قار وتخميس يا قاقار voilà. ذاكي نريد شوية ذا سوان عندها دنكس تجيبات ذا تسع تجيبات يقاتي دنكس صافي نغاون شغل يخيا ما يخلصوش من شغل من شغل لشغل، ما كاش قعاد ما كاش استراحة. donc كملنا من الثوم وطلعنا الفوق باش نحيو الجلبانة حتى هي طابت وقتها. donc نحيناها قلعناها ماشي نحيناها، ومن بعد نقعدو ونحيو الجلبانة ونرميو الحشيش باش ياكلوه الحيوانات تاعنا. voilà voilà أمشي تزرموك كولا كذو صاغور صافي صافي أمشي ذا وندنيغ وياش يغيمي ذي خيا ذاكي نقيم نتحشون كي كدوا الكازي وذاني باش نكميوك يخيا كتنسلك. voilà هو مكاش حال نحوشو مازال ان شاء الله غياونا ربي ذايا وذياونك وكذا يخدمن وكذا يتاتيفن ان شاء الله. صافي نكمي نهارنا ويكفو يالا مازال كل حوايجي نخدم parce que لا تي حوايجي ولا ونتسناثيا لا تي الحوايج استوفا غالا جور خدمة شوي وحبسه. اكون جا شويه كذا la nature ان شاء الله يا ربي اكون يعجب الحال. voilà voilà هنايا كملنا الشغل تاع البحيره ولينا الحاجه خلاف هي تبن نحي صافي نحيوه انا وراجلي هنايا نحيو في التبن باش هكذا ياكلوه يستفادوا منه الحيوانات تاعنا. en plus اسمو نقيو الحوش تاعنا باش هكذا يولي شباب ولي نقي. voilà هنايا كولا تصور في كل شيء. donc الطبيعه والله العظيم تصادف اشياء رائعه. donc الازهار الحشرات كلش دما كل صنف هني دما قاعد la nature. c'est pour ça يقلها غنفاغ ونويا ود نديكوفري عطاس الحوايج ذي خيا. voilà اكون جاوك شويه تويم كلشي نخدم ماشي تساعد كولا اكد كولا العروسه وعجوزتها في الحوش. donc تيسيتا كنت مغارت ذي خيا يمكن نساعد نهاراتنا ما دنمي surtout صافي. كل يوم شو يخدم كل يوم مشي مشي ودينا. voilà اكون جاك ال citron يجي ما شاء الله ينهد ما شاء الله parce que الله يبارك. يمكن ياس ما pamplemousse يتقال خطيت ال citron la qualité. donc وندير ما شاء الله الله يبارك. هنايا كل الخير كاين في الجنان تاع جوزتي. donc كل نهار تشوفوا حاجه جديده. ان شاء الله عجبكم الحال، ان شاء الله نحيتو على خاطركم. نخليكم مع شويه تاع الازهار ان شاء الله يا ربي كل ايامكم تولي ازهار وتولي مفتحه ان شاء الله كيما الازهار. donc اش نقولكم، استمتعوا بمناظر طبيعيه عند كولا ان شاء الله يا ربي. ما تنساونيش دعموني عاونوني باش هكذا ننطلق وتعطوني نتوما فرصه باش ننجح وانايا نمد لكم واش عندي كامل. donc نتوما دعموني شويه. donc ذاكي نحيو الجلبانه كما قلت لكم، هذا المكان غرست فيه الجلبانه. donc رانا نحيو فيه باش هكذا نجمعوه للدار ونخبيوه في ال congélateur باش كي نسحقو ناكلوه ونجبدوه. voilà اثن داكي نكسدوك تجيفاتني قيما ما كاستوايم نكسيتي دار كلها. صافي يخيا الخدمه ماشي غيمي صافي اغي صحة ربي ان شاء الله. اكون جا شويه اكود ال paysage كي شبحان ذا طابلو والله العظيم c'est un tableau اش كيف يعجبني مليح. donc ان شاء الله نحيتو على خاطركم ان شاء الله يا ربي يعجبكم الحال. نقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. اتاني هي كي تسعدا نهاري اثان اكس اكا شغل résumé كان كذا مشطوح امكي تعيشي ثمطوط القبايل دي ثمورث القبايل. voilà عطاس تياوين القبايل تعيشي نمكي تعيشي كولا نا عطاس تياوين plus زمان خدمت عطاس اللي شغل كثر وين كينيا. صافي نكسنا ثغا كان شي طاح ثوبيت ثوبيت طاح كان كاكيا سي تمايشت ذي ثمورت القبايل ان شاء الله يا ربي يعجبكم الحال ان شاء الله تكسم الخيق ذاكي ثورا كنت جاوك كنت مكاديني كنت les photos ياكي تيمكورا إدي قيمن ديال la vidéo. ممكن هذا ونديني تحذر في منون تهلاو كيما نون جاكم دي لامان ذي ثلويث la vidéo تيهتونا ان شاء الله ما يبغاو حنين. باي باي. parce que خادا la photo ياكي ونديني 3000 كولا 3000 يفاسنن كولا الله غالب سي خدمة خدمة التجارة voilà تصل كان في الليل هذا ودينا هذيك النظام جاكم دي لامان ذي ثلويث هذيك النظام ان شاء الله. باي باي.